مرحبا بكم مشاهدينا في حلقه جديده في بنا تيفي. الوصفه تاع اليوم هي براونيز اللي راح نقدموه راح نديروه افيك دي بوم ونقدموه تاني افيك اون غلاس. الوغ لي زانغريديون تاع لو براونيز فيه 100 غرام تاع لوز ولا جوز ولا المكسرات اللي تحبوا، 50 غرام تاع فارينه كيما بكم براونيز ما فيهش بزاف في الفارينه، 125 غرام تاع سكر غلاس، عندي دي بوم. في هاد لا كونتيتي ديروا حبه تفاح، 3 حبات بيض. انا راح ندير كونتيتي صغيره دوك راح نستعمل غير حبه بيض، 125 غرام زبده ذوبتها مع 200 غرام تاع شوكولا وشويه ملح. بور لي بوم كاراميليزي عندي جو دو سيترون، زبده وسكر. الوغ لي كونتيتي ماشي محدده، ندير او فيلينغ. نبدا بلا بريباراسيون تاع لو براونيز. الوغ الحاجه الاولى نقطع التفاح، نقطعو دي بتي كاري. نجبد موس مليح هذا، نقطعهم دي كاري صغار. دونك راح نديرو التفاح داخل البراونيز ونزيدو نديرو دي بوم كاراميليزي من الفوق. لي بوم كاراميليزي نقدموهم سخونين و لا غلاس تكون بارده. دونك راح نديرو ان ديسير شو فروا. فوالا نزيد نقطعهم شويه. هاد لا كونتيتي تكفيني انا باسكو ماشي راح ندير كونتيتي كبيره. كي تقسموا لا كونتيتي سور 3 كيما حندير انا تجيكم بور ندير قبل الزبده تجيكم بور 4 بيرسون. الوغ ندير شويه زبده هنايا في المقله، نحطها فوق النار. جيب اون سباتول، لي بوم هنايا نطريهم برك، ما نطريهمش بزاف، غير شويه. بوندون كو لي بوم راهم يطراو لي، عندي هنايا في ان بول ندير البيض. دونك حبه بيض مع السكر ونبلونشيهم. نبلونشيهم ماشي نطلعهم ولا جوست نضربهم حاجه خفيفه، ما نجبد ني باتور ني ريان دو تو، غير بالفوي هكذا. اوكي توجور جو غارد ان اوي على لي بوم، نخليهمش يطراو بزاف. نقص النار راهي بزاف فور هكذا. تقدروا ديروا تاني اون بانسي د سال. لو سال يخرج لو غو تاع الشوكولا. دونك مع السكر سكر غلاس ونبلونشي لو ميلونج. لو براوني هذا يقولوا بلي جا غلطه، صادير المراه ولا لا بيرسون، ما باليش اذا مراه ولا راجل، لا بيرسون اللي دارتو نسات ما دارتش الخميره في الكاطو تاعها. دوكو جاها ان كاطو مبلاطي كامل. بور كاموفلي هذوك لي ديغا قطعته اون بليزيور كاري وملتم خرج لو براوني. سي اون ليجوند، هكا تقول لا ليجوند. ابري اون سي با سي سي فري ولا لا. هنا لي بوم راهم واجدين، دونك نحطهم دو كوتي نخليهم يبردوا. التفاح باش يبرد بالخف نبدلو البول، نديرو دون ان اوتر بول باسكو نسحقو يكون بارد. سي بور سا بديت بيه. فوالا هادي سي بون. سي نسحقها من بعدا دونك خليها. نولي للبيض، نسيي نبلونشيه مع ما فهمتش نبلونشيه، نخلطو برك شويه. عندي هنايا الزبده اللي كنت ذوبتها مع الشوكولا، دونك نخلطها دابور باش ندوبها بيان.
تكون بردت بيان سور. دونك سوا تذوبوها او بان ماري ولا او ميكرووند. ميكرووند سي بلو رابيد دونك ديروها في الميكرووند. فوالا نحطها مع البيض. ما تشوفوا لا روسيت تاع براوني سهله بزاف وبنينه بزاف. نزيد نخلط. هكذا. دوكا واش ندير الفرينه نخلطها هكذا. ندير اللوز ولا الجوز ولا المكسرات اللي تحبوا، ما تقطعوهمش رقاق بزاف، خلو دي مورسو كبار باش يعطينا داك لو كوتي كروستيون. فوالا هنا لاباط تاع البروني راهي واجده، خصها برك تفاح. نزيد نخليه يبرد شويه ونوجد المول اون اتوندون. لو فور تكونوا سخنتوه ا 180 دوغري وتخلوها طيب 20-25 مينوت على حسب الفور تاعكم. الوغ نجبد لو مول. عندي هاد لو مول دونك انا لا كونتيتي كي قسمتها سور 3 لي كونتيتي اللي نديتو لكم كي قسمتهم سور 3 يعطوني بور 4 بيرسون. دونك نسحق مول صغير. نوريكم الطريقه. دونك سوا لو مول ديروا له زبده سوا ديروا له هكا بابي كويسون كيما انايا. نقطع هكذا. باش لو بابي يلصق لي في المول ندير شويه زبده. ونحطو بهذه الطريقه. باش ابخي تجيكم سهله بور لو ديمولاج. هذا سي بون وهادو سي بون. فوالا دوكا هادي تكون بردت نحطها داخل هكذا. بون ونخلط افيك اون سباتول خير. كما كتشوفوا لا باتا برونيز هذا واش فيها سهله وما تاخذش وقت باش ديروها. اذا ما درتو تقدروا ما ديروش التفاح سيرتو كو راح نديروا لي بوم كاراميليزي من الفوق. ما انا جيم بيان لو غو تاع التفاح لداخل. تقدروا كي طيبوا تحبسوا في هاد ليطاب صديق طيبوه وتقطعوه وتاكلوه. سينو تكملوا ديروا ان ديسير سور اسيت كيما راح ندير انايا. الوغ فوالا راهي وجدت. نديرها طيب قلت لكم 20-25 مينوت. سيرتو لي كونتيتي اللي مديتو لكم مع الاول ياخذوا 20-25 مينوت. هذه راح تاخذ لي قل باسكو قسمت لا كونتيتي. ومن بعد كي طيب تخلوها تبرد ساعه زوج سوايع قبل ما تقسموها تنتكل بارده. انا نخلي لو غاتو تاعي يطيب ونتلاقاو ابخي ما يطيب بعد الفاصل ان شاء الله. عودة اليكم مشاهدينا. الغاتو ابخي ما طيبوه تخلوه يبرد بيان. هوبلا وتقطعوه دي كاري. انا جبت لكم ان اكزومبل تاع ان سول كاري باش نوري لكم واش ديروا له ابخي. نغلاصيوه بالشوكولا. دونك انا هنايا راني ذوبت الشوكولا بيسك لو براوني ما يجيش ليس. راكم تشوفوا من الفوق معوج كامل. دونك سا سا غيان نديروا له ان ليساج ما يجيناش ان ليساج بارفي بالشوكولا.
الوغ انا حنفتت له دوكا شويه الجوز لداخل. جوز ولا اللوز ولا بيان سور كيما تحبوا. نزيد وحده. ونخلط. دوكا نكلاصيه. ديروا بيان سور طبسيه من التحت باش تريكيبيريو الشوكولا partout les côtés. فوالا تخلوها تيبس. ديروا هكا باش تنحوا ليكسيدون تاع الشوكولا. تقدروا ما تكلاصيوهش، تقدروا تخلوه هكاك ديريكت وتاكلوه. بوندون كو الشوكولا تيبس نبريباري لي بوم كاراميليزي. دونك نحط هي بور بريباري لي بوم كاراميليزي كاين دو ميثود. سوا ديروا كراميل من بعد ترمولو لي بوم والزبده ايتو، سوا تحطوا لي بوم مع لو سكر يتكراميليزاو اونصوم. مي كوم انا مانيش حابه لا بوم تولي طريه بزاف، نحبها تقعد كوم شويه كروستيونط. هذه الطريقه هي المليحه. بوندون كو السكر راهو يتكراميليزا نقطع لي بوم. دونك نقطعوهم صغار كيما لا ميم تاي كيما لي بوم اللي درناهم داخل البغوني. فوالا نقطعهم شويه صغار. نزيد وحده وتعسوا بيان سور لو سكر باش ما يتحرق لكمش. نزيد وحده ونزيد شويه للنار. فوالا بور لو كراميل اذا خفتو يتحرق لكم تقدروا ديروا كونتيتي صغيره ومن بعد غير تولي لكم كراميل تزيدوا شويه سكر. مي كوم انا عندي كونتيتي صغيره دونك ندير كاع لا كونتيتي على ضربه. هنا السكر راهو بدا يذوب. في هاد ليطاب ما لازمش تروحوا بعيد باسكو يقدر يتحرق لكم بلا ما تفيقوا. انا واش يعجبني في هذا الديسير سي هذاك لا ديفيرونس شو اي فروا entre les pommes caramélisées ou la glace. C'est vraiment magnifique. وهذا لازم يكون بارد بيان. C'est très important. ما ينتكلش سخون ينتكل بارد. فوالا هنا الكراميل enfin لو سكر راهو تكراميليزا. نقص شويه باش ما يتحرقليش ونحط ديريكتومون لي بوم.
لي بوم راح يتلقوا الماء. نقص ديغلاسي بشويه جو سيترون. ونستنى حتى لو كراميل هذا يعاود يذوب كومبليتوم. الزبده نديرها مع الاخر كامل باش ترجع لاصوص هاديه، ترجعها شويه اونكتوز. دونك هنايا الوقت تاع الطياب يعود ليكم. اذا تحبوا الكراميل يولي لي بوم يولوا بيان فوندونت تخلوه بلوس. اذا حبيتوا لي بوم يقعدوا شادين روحهم كروستيونت تو، ماشي كروستيونت مي شادين روحهم، خلوهم كتر. لي بوم انا جو كخوا خلاص ماشي حنزيد لهم، هكا راهم عاجبيني. ميم لا صوص لا كونسيستونس تاعها راهي بيان، راهي مليحه. نبدا ديريكتومون. نسيت الزبده جات فكرت. الوغ نجيب موس ونزيد الزبده. الوغ كميه صغيره تاع زبده. فوالا نزيد نستناها لو طون. تقدروا تنحوا من النار وتذوبوا الزبده ولا تخلوها. دونك حنا ندوب الزبده برك ونحي من النار. فوالا نخلي الزبده تذوب بعقلها. نبدا ديريكتومون بال لا بريزونطاسيون. انا عندي جبت معايا وحده واجده غلاسيتها ويبست تيتو. نوري لكم كيفاش نديرو لا بريزونطاسيون. الوغ نحطها في طبسي. نجيب لي بوم يكونوا هكا سخونين. لي بوم سي تري امبورطون يكونوا سخونين. نحطهم من الفوق. بيان سور قلت لكم هاد ليطاب تقدروا ما ديروهاش، تقدروا تحبسوا البغوني طيبوه وتاكلوه هكا كيما راه. نزيد شويه لاصوص. جات سوا الكميه، عم بالي درت بزاف مي نون فينالمون هذيك هي. دوكا لا كلاص نجبدها من الكونجيلاتور ونبريزونتيها. دونك التفاح بارد نحط فوقو لا كلاص بهذه الطريقه. دو بريفيرونس اون كلاص فاني، اذا ستو كلاص بوم دو بريفيرونس هكذا. دوك تبدا طيب. انا نكمل التقديم تاع الطبق ونتلاقاو ان شاء الله بعد الفاصل. مرحبا بكم مشاهدينا. انا دوكا نزيد لها غير شويه بون ما تحقش كراميل، راهي فيها كراميل مي نزيد شويه برك من الفوق. اون بوس لا غورمانديز جوسكو فون. ونزيد لها تاني شويه جوز بوغ رابلي بلي فيها الجوز لداخل. التزيين برك تقدروا ما ديروش تحبسوا في هاد ليطاب. الوغ هنا لا كلاص راهي بدات تذوب، دونك لازم ناكلوها. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في حلقه جديده. جيسبر تعجبكم، جيسبر تيوها. سلام.